إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اتقوا الله يا عباد الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إنه الكتاب الأخير، وهو الذي يحدد المصير، فهو كتاب كامل وتقرير شامل من ولادة الإنسان وحتى وفاته. إنه كتاب الأعمال، وهذا الكتاب الأخير تفصيل وبيان لكل ما عمله الإنسان من إساءة وإحسان. قال تعالى: كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون، هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. قال البيضاوي رحمه الله: كل أمة تدعى إلى صحيفة أعمالها، وأضاف الله صحائف أعمالهم إلى نفسه لأنه أمر الملائكة أن يكتبوا فيها أعمالهم. ونشر الكتب وتطاير الصحف مرحلة عصيبة من مراحل القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة عراة حفاة. فقالت أم سلمة رضي الله عنها: يا رسول الله، وسوءتا ينظر بعضنا إلى بعض. فقال صلى الله عليه وسلم: شغل الناس. قلت: ما شغلهم؟ قال: نشر الصحف فيها مثاقيل الذر ومثاقيل الخردل. وقال صلى الله عليه وسلم: أما في 3 مواطن فلا يذكر أحد أحدا، وذكر منها: وعند الكتاب حين يقال هاؤم اقرءوا كتابيه حتى يعلم أين يقع كتابه. وكتاب أعمالك هو الذي يقرر مآلك ويحدد مستقبلك الحقيقي ومصيرك الأبدي حين تستلم النتيجة النهائية عندما تطير الصحف إلى الأيدي. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا، وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا. وكتاب الأعمال يطوى عند الموت وينشر عند الحساب. قال عز وجل: وإذا الصحف نشرت. قال مقاتل رحمه الله: إذا مات المرء طوي صحيفة عمله، فإذا كان يوم القيامة نشرت. ومن عدل الله أن جعل لك كتابا ووكل بك ملكان يكتبان حسناتك وسيئاتك، فإذا جاء أجلك طويت صحيفتك فجعلت في عنقك. قال جل وعلا: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. ويخرج للإنسان كتاب عمله فيلقاه مفتوحا أمامه. قال الله عز وجل: ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. قال بعضهم: عدل والله من جعل حسيب نفسك. ويأخذ المؤمن كتابه بيمينه فيفرح فرحة مدوية فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. وجاء في الحديث: يدنى المؤمن يوم القيامة من ربه حتى يضع عليه كنفه فيقرره بذنوبه فيقول: هل تعرف؟ فيقول: أي رب أعرف. قال: فإني قد سترتها عليك في الدنيا وإني أغفرها لك اليوم. فيعطى صحيفة حسناته. وأما الكفار والمنافقون فينادى بهم على رؤوس الخلائق: هؤلاء الذين كذبوا على الله. ويقف المجرمون على كتاب أعمالهم وقد اطلعوا على ما فيها من تسجيل كامل للجرائم التي كانوا يتفننون في ارتكابها، وحينئذ يدعون على أنفسهم بالويل
لوقوعهم في الهلاك والياس من الفكاك. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. يقول الفضيل بن عياض رحمه الله يا ويلتاه ضجوا إلى الله من الصغائر قبل الكبائر. عباد الله، الأيام صحائف الأعمال فسطروا فيها أحسن الأفعال. فقال جل وعلا وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. قال المفسرون أي كل ما فعلوه مكتوب في صحائف الأعمال. والسعيد هو من طهر كتابه من السيئات وملأه بالحسنات. فقال صلى الله عليه وسلم طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. فبادروا إلى تطهير صحائفكم بالتوبة والاستغفار ولا تسودوها بالذنوب والإصرار. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا وثبت على الصراط أقدامنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.